كورتنا، هذه هجمتنا، امكانية جول جول فعل الوصول. ما قدرتش عندي واحد، انا ما طارليش، انا واحد ها واحد اخويا اخويا. الاخوان اللي ثار الانتباه ديالي هاد السيد مول الكحل، فانا شكيت بانه هز فلامه عنده هنايا. شوف له القطب عنده فلامه في القطب. ها هي تحتاني. شتي حنا المغاربة ما يدوزنيش، والله ما يدوزني بالله. شوف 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 التعامل ديال رئيس المنطقة الأمنية المغربية بس العالم ديال الجزائر، تحية ليه، تحية ليه كبيرة. شوف شوف كيفاش تعاملوا مع الجمهور الجزائري وما رفضوا ليه الطلب. شوف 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 الاحترافية، والله الحموشي الا خصك تهلا في هذا، اقسم بالله العلي العظيم. شوف شوف الطريقة، شوف الطريقة، شوف الطريقة باش كيتعامل. شوف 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 كيفاش كيطلب، شوف باش يرضي الخواطر ديال الجمهور الجزائري ويرضي ايضا المسؤولين ديال الكاف. شوف الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. نتمنى كلشي يبارطاجي هذا السيد هذا. شوف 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 شوف، والله الحموشي الا يستاهل هذا شي ترقية، اقسم بالله العلي العظيم. وانا ما كنعرفو ما كيعرفني. الله يعطيه الصحة، الله يعطيه الصحة، الله يعطيه الصحة. شوف السيد ديال الاتحاد الافريقي، شوف شوف ما يكون هذا غير شي تنزانيا هذا اللي كيهضر بهذه العقلية هذه. شوف المسؤولين المغاربة والله الا ترفع لهم القبعة. الاخوان اللي ثار الانتباه ديالي هاد السيد مول الكحل، فانا شكيت بانه هز فلامه عنده هنايا. شوف له القطب عنده فلامه في القطب. ها هي تحتاني. شتي حنا المغاربة ما يدوزنيش، والله ما يدوزني.